العربجة الحلقة 28 تسريبات. يلا. زمرد بتكون كتير حاسة بالملل ومتضايقة، وخاصة انه محمود ما اجى لانه ممكن يسرق الذهبات، وبدور كمان ما اجت صار لها يومين. عبدو بيقول لبدور انا رح اتركك عايشة كرمال ابوك حسني، بس اوعك المرة الجاية تقربي علي او على اولادي. بنت ماتت ظلم بسببك، والتانية اذا بتروح والله لروحك، فلا اوعي انه تجربي هذا الشي مرة تانية، ولا انا رح احميكي. بدور بتقول اكيد الخانم رح يبعت حدا تاني ليقتلني. تبعت. عبدو بيقول لا تاكلي هم وكل شي رح يكون منيح. عبدو بياخد بنته حسنية لعند بلقيس خانم، وبيقول خلي حسنية عندك 3 ايام ولا حدا يعرف انه حسنية عندك وعايشة. وبلقيس تسأل عن السبب، وعبدو بيقول انا بحكي لك بعدين بالليل. حسنية بتخبر بلقيس خانم بانه هي متزوجة من حسن بالسر وهي حامل منه هلأ. بلقوسة بتتفاجأ كتير هي وبنتها سعسعد.